السلام عليكم، صباح الخير عليكم. الزول، good morning. اصبحنا واصبح الملك لله. صلوا على الحبيب المصطفى. رزاق خويا، صباح الخير. صباح النور. هذا jeune مبروك. هذا jeune sauvage تاع مرزاق نصوروه، ما كان لا سومه لا والو. ما نهضر باش نهضروا على واش صاري في الجانيه. الناس هاي تشري فيها شغل واسمو، على كل حال الله يزيد في مالهم. اللهم امين. بالك حاجة ضرورية باش يعيش بها. شوف شوف شحال دايرين، شوف عم دايرين عليه شغل واسمو، شغل قصعه تاع طعام. دوك نديرو فيديو وحده، ندير لهم فيديو وحده، فيديو clash. فيديو clash. فيديو clash. صح، ما تدخلش السنة ما تدخلش ال jeune، ما تدخلش. مباقي ماشي مباقي، المباقي ولات الناس الثقافة عندها ثقافة تاع اخويا. الناس عباك شوف صاري يا اخي، صندوق مغلوق، ميت الحي في مال المال. والناس ماهيش تجيب، وراك تعرف الزاوش حنا منين نجيبوه، نجيبوه من الغرب، من المروك. المروك هاي مزيره في ال saisie، مزيره في صح، في بزاف امورات، واحد ما يبداش يحكي برك. والزاوج يدخل نسبه قليله، حاجة قليله اللي راهو يخدم في الزاوج دركا، حاجة قليله. يخدم مخلط مخلط، ماشي كيما بكري كان الخير ال mâle مع ال femelle، ال mâle بسومه وال femelle بسومه. درك راهو يجي مخلط وانت وزهرك. وزهرك بالسومه، انت وزهرك في السومه وانت وزهرك في الزاوج. قادر تشري على اساس femelle ب 300,000 يصدق لك mâle تاع 700,000. بس ما تشري يا حليل، ما مزاوج راهو غالي، البراقه غالية. دوك واش دير، وين تصد؟ كناري راهو الارض، كناري راهو الارض صح. دوك الله المستعان، هذا ما كان لازم الماكلة. من سبتمبر نشوفوا السوق كيفاش يولي. مازال خويا يشد روحو، الناس جازت عليهم بزاف امورات، ان شاء الله رمضان الناس يا حليل. ومن سبتمبر ان شاء الله السوق يتسقم ان شاء الله، ان شاء الله خويا مرزاق، كل حاجة تولي لبلاصتها. merci beaucoup مرزاق، صحيت خويا. هاوليك ال jeune اللي كثرت عليه المحان. شحال يشال؟ 700 يا هاتيو منا ومنا 600 منا. خويا 6.5 وفي مالها 3.5 راني مكامل لك انا. الله يعاونك. جاي يمشي هذا. تشري تشري بصح شنو باش برا ما تلقاش. خويا 6.5 5 كيفاش داير؟ لاباس يا اخو.